السلام عليكم. يعاني الكثير من الرجال من مشكلات جنسية مختلفة مثل ضعف الانتصاب وسرعة القذف، وربما في بعض الحالات ضعف في الرغبة الجنسية، وغيرها من المشكلات التي قد تعكر صفو العلاقة الزوجية بين الشريكين. والحقيقة أن هذه المشكلة ليست عيبا في حد ذاتها، بل إنها قد تكون أمرا طبيعيا في زحمة الحياة اليومية المليئة بالمنغصات مثل مشكلات العمل والحروب ومتطلبات الحياة اليومية التي تنهك الرجل والمرأة على حد سواء. لهذا السبب سأقدم لكم اليوم أحد الحلول الرائعة والمدهشة والمجربة أيضا لحل هذه المشكلة أو التقليل والحد منها على الأقل، وذلك من خلال غذاء فريد ومدهش بحق. إنه فطر كورديسيبس. في هذه الحلقة سنغوص في تفاصيل هذا الفطر وفي فوائده المذهلة في تعزيز مستويات الطاقة وتقوية المناعة وتحسين الرغبة والقدرة الجنسية أيضا، وكذلك تحسين جودة السائل المنوي. استنوني بعد الفاصل. حياكم الله. أنا حبيب العزي، كاتب وباحث في التشافي الذاتي والطبيعي بالغذاء والأعشاب. قبل أن أبدأ أرجو منكم تكرما المساعدة في رفع هذه الحلقة من خلال كتابة تعليق صغير وعمل لايك جميل ومشاركة هذه الحلقة لأصدقائكم حتى تصل إلى أكبر عدد من الناس ويستفيد الجميع. فطر كورديسيبس هو نوع من الفطريات التي تتغذى على اليرقات، وهو يوجد بشكل نادر على ارتفاعات عالية في الجبال تصل إلى 4500 متر، أي ما يزيد عن 14,000 قدم، في جبال الهيمالايا وفي هضبة التبت وفي أماكن أخرى حول العالم. وهناك أنواع مختلفة من هذا الفطر الذي تم استخدامه للعديد من الأغراض الطبية في العصور القديمة، خصوصا في الطب الصيني القديم. وهناك أكثر من 400 نوع من هذا الفطر، معظمها تنمو في مناطق بوتان والصين وكوريا ونيبال وفيتنام. لكن الأنواع الطبية الأكثر شهرة هي ما يسمى بفطر كورديسيبس سايننسيس، وهو يحتوي على جسم طويل يشبه الإصبع، وعادة ما يكون لونه بني أو برتقالي كما تشاهدون في الصورة. هذا الفطر المدهش والنادر يحتوي على العديد من المغذيات والفيتامينات والمعادن التي جعلت منه واحد من أهم الفطريات والأغذية التي تساعد في تعزيز الصحة العامة للإنسان عموما. ونحن في هذه الحلقة سنركز على تلك الفوائد التي أثبتتها الأبحاث والدراسات العلمية الحديثة، لأننا بالأساس لا نتناول إلا الأغذية والأعشاب والنباتات المدعومة بالعلم والتي تؤيدها الأبحاث العلمية. من تلك الفوائد لهذا الفطر الرائعة والمدهشة، أولا أنه يعزز مستويات الطاقة. تعزيز مستويات الطاقة تعد هي واحدة من أهم وأكثر الفوائد الصحية والطبية لهذا الفطر، وهذا الكلام لا يمكن إنكاره، خصوصا لمن يستخدم هذا الفطر، وأنا أقول ذلك من واقع تجربة شخصية. ولهذا السبب أيضا يستخدمه الكثير من الرياضيون. السبب في ذلك أنه يزيد من كمية امتصاص الأكسجين في الجسم، ويعزز إنتاج الطاقة في الخلايا، ويعمل على توفير دفعات إضافية للأشخاص الذين يحتاجون إلى الطاقة باستمرار كالرياضيون أو أولئك الناس الذين يمارسون الأعمال الشاقة والثقيلة غالبا كأعمال البناء والمقاولات والمشاريع العملاقة وغير ذلك. الفائدة الثانية من فوائد هذا الفطر كورديسيبس هي أنه يحمي صحة القلب. هناك العديد من الأبحاث العلمية التي أجريت حول آثار كورديسيبس على حماية صحة القلب، وقد أظهرت إحدى الدراسات أن المرضى الذين تناولوا مستخلصات فطر كورديسيبس قد كانوا أقل عرضة للإصابة بفشل القلب، وهذا يرجع بالأساس إلى تلك الخصائص المضادة للالتهابات داخل مكونات هذا الفطر، والتي تعمل على تحسين ضربات القلب. الفائدة الثالثة لفطر كورديسيبس أنه يساعد على خفض مستويات الكوليسترول الضار في الدم. فطر كورديسيبس يعمل على حماية نظام الغدد الصماء وتعزيز عملية التمثيل الغذائي، كما أنه يعمل على منع تصلب الشرايين والنوبات القلبية والسكتات الدماغية.
وبالمقابل يرفع من مستويات الكوليسترول الحميد. من الفوائد الرائعة والمدهشة أيضا لهذا الفطر كورديسيبس أنه يساعد على تنظيم وظيفة الجهاز التنفسي. الناس المصابون بمشكلات في الرئتين كالربو أو السعال المزمن أو أولئك الذين يمارسون أعمال شاقة يحتاجون إلى كميات زائدة من الأكسجين لمساعدتهم على التنفس. كورديسيبس يحتوي على مركبات قادرة على زيادة كمية الأكسجين في الرئتين، وفي حين أن هذا مفيد للرياضيين إلا أنه كذلك مفيد أيضا لأولئك الذين يعانون بالمشكلات في الجهاز التنفسي مثل الربو والتهابات الشعاب الهوائية، وكذلك لمن يعانون من مشكلات مزمنة في الجيوب الأنفية وضيق في التنفس. ومن المعلوم أن زيادة مستويات تدفق الأكسجين تساعد الجسم على العمل بكفاءة أكبر. طبعا كل هذه الفوائد التي نتحدث عنها هي مثبتة علميا، لكننا لا نود الخوض في تفاصيل تلك الأبحاث العلمية، ولمن يرغب في الاطلاع عليها أنصحك بزيارة الموقع الرسمي للقناة التشافي على الرابط المتوفر في صندوق الوصف. من الفوائد الهامة جدا أيضا لفطر كورديسيبس أنه مضاد للأورام السرطانية. لقد أفادت العديد من الدراسات العلمية بأن المركبات الكيميائية الحيوية والفريدة الموجودة في كورديسيبس تساعد في علاج أنواع معينة من السرطان. وهناك أبحاث أجرتها جامعة يانغمينغ الصينية إلى وجود علاقة مباشرة بين استهلاك كورديسيبس وخصوصا كورديسيبس سايننسيس، لأن كورديسيبس كما قلنا أنواع مختلفة، وهذا النوع هو الذي أجريت عليه العديد من التجارب والأبحاث العلمية. ونحن في هذه الحلقة نتحدث حول فطر كورديسيبس سايننسيس. أشارت هذه الدراسة كما قلنا إلى وجود علاقة مباشرة بين استهلاك كورديسيبس وبين تقليل حجم الورم السرطاني. كما وجدت إحدى الدراسات الأخرى التي أجراها 2 من المعاهد الطبية في كوريا، وجدت هذه الدراسة أن خلاصة كورديسيبس هي قوية للغاية عندما يتعلق الأمر بتثبيط نمو الورم السرطاني، كما أنها قد ساعدت في إبطاء انتشار سرطان القولون والمستقيم على سبيل المثال. كما أشارت دراسة ثالثة إلى أن كورديسيبس يفيد في الوقاية من سرطان الرئة. وكما قلت لكم يمكنكم العودة إلى مصادر هذه الدراسات التي نذكرها من خلال الموقع الرسمي للقناة على الرابط في صندوق الوصف. وأخيرا كورديسيبس يساعد في تحسين الغريزة الجنسية والأداء الجنسي، ويزيد كذلك من الرغبة ومن جودة السائل المنوي. وتعد هذه الفائدة من أهم الفوائد لهذا الفطر المدهش والنادر. كما قلنا في الفقرات الماضية بأن هذا الفطر كورديسيبس يعزز مستويات الطاقة ويحمي صحة القلب ويخفض مستويات الكوليسترول في الدم ويعمل على تنظيم أو تحسين صحة الجهاز التنفسي. وكل هذه الفوائد مجتمعة تصب في هذه الفائدة التي نتحدث عليها، وهي تعزيز الرغبة والأداء الجنسي، لأن الصحة الجنسية بالأساس تحتاج إلى كل هذه العوامل. لكي يكون أداءك الجنسي مثاليا لابد أن تكون مستويات الطاقة لديك جيدة، ولابد أن يكون قلبك يتمتع بصحة جيدة، ولابد أن تكون وظائف الجهاز التنفسي لديك بصحة جيدة. كل هذه عوامل تساعد على الأداء الجنسي المثالي والمرضي. وهناك عدد من الدراسات والتجارب السريرية التي أشارت بأن أولئك الرجال الذين يعانون من انخفاض في مستويات الطاقة الجنسية أو ضعف في الرغبة قد شهدوا تحسنا واضحا بعد إضافة مستخلص كورديسيبس إلى نظامهم الغذائي.